السلام عليكم، يعطيكم الصحة وصحة فطوركم، صحة رمضانكم الشعب الجزائري، خاصة ناس برج. شوف شي فوزي في رمضان يوجع راسو بزاف. شوية بوراك. ما ندير والو، ما نخرجش من الدار بزاف. شوف ما أقبو في أقبو. هذاك شغل يقول حلم ليا بزاف. كانت الفرحة تاعي الكبيرة كانت هذيك هي. مرحم أم درمان كيما يقول لك، ما كانش اللي كان يستنى فيها، والحمد لله ربي وفقني. ندمت لي ما رحتش. مكتوب ربي. بزاف. كاين بزاف الناس يقول لك بلي ماشي منضبط، ماشي مربي. حنا كيما يقول لك كي يجي برج يعرف بزاف شاوشي، يعرفوا مليح مليح، والحمد لله انا يعرفوني بزاف الناس.